شاء الله تبارك الله، ما شاء الله. ابو ياسر الشيخ صغير السعدي بريتي الخريصي مسوين غدا عام. هالبدو اللي نزلوا حوله بهالمحمية، ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله، ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله، ما شاء الله. هلا بحيا، هلا هلا، ما شاء الله تبارك الله. هلا، شلونك؟ طيب، كيف الحال؟ حالك طيب؟ شلونك؟ رجيك؟ هلا بك، هلا شعرنا، شلونك؟ طيب، يا هلا بك اكثر، ما شاء الله. الله تبارك الله، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. هلا وغلا، يا مرحبا، كيف الحال؟ حالك طيب؟ عاش غنيك، عشت ايامك، يا هلا بك، يا هلا بالوافي وافي، يا بعد حي، الله يسلم لونك، ما شاء الله تبارك الله، الله يطيب اعمالك، يا بعد حي، لا ندمت، يا بعد. ما شاء الله. السلام عليكم، هلا مرحبتين، يا هلا بك، شلونك؟ علك طيب؟ كيف الحال؟ شلون ابو نواف؟ علك طيب؟ الله يسلمك، طيب اعمالك، هلا يا بعد. يا هلا يا هلا يا هلا، ما شاء الله، ما شاء الله تبارك، ما شاء الله، ما شاء الله، يا هلا بك اكثر يا بعد. شلونك؟ تابع حسابك ومجالس شمر بالرياض. يا بعد حي، الله والله إن يعزك، عرفنا شمر لي الشرف والله. والله، لي الشرف، الله يعزك يا بعد حي، معك زوج، الله يعزك يرفع سعيد وغريب. يا بعد حي، الله يعزك يرفع قدرك لازم ان شاء الله باذن الله. شلونك؟ طيب، كيف الحال؟ شلونك؟ طيب يا بعد حي، ساعتك عمرك، شلونك؟ حالك طيب؟ الله يعافيك، سلم. السلام عليكم، يا هلا والله، تحية، شلونك؟ الحمد لله على السلامة. الله يسلمك، يعافيك، كيف الحال؟ حالك طيب؟ شلون كلهم طيبين؟ ابشرك بخير ونعمة. هلا مرحبا، هلا هلا والله، شلونك؟ حالك طيب؟ طيب. كيف الحال؟ ابشرك طيبين وبنعمة، الله يعافيك، سلم، استريح استريح استريح، ما شاء الله. هلا بالشيخ، هلا، قريب اقرب ان شاء الله، قريب يا بعد، الله يجزيك، شلونك؟ حالك طيب؟ شلون مطلق؟ كيف الحال؟ حالك طيب؟ استريح طال عمرك، الله يجزيك ويعافيك، سلم غاليك، ما شاء الله ما شاء الله. كيف الحال؟ الله يعافيك، طيب اعمالك. هلا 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 يا حبيبي والله، شلونك؟ حالك طيب؟ كيف الحال؟ ما شاء الله تبارك. كيف الحال؟ وشلونك؟ حالك طيب؟ يا بعد حي، يسلمك يسلم غاليك. ابشرك طيب، يعلكم الله قريب، الله يجمل حالك ويعافيك. وشلونك؟ وشلون صحتك؟ الله يعافيك، الله يعافيك، استريح طال عمرك، استريح، الله يسلمك ويعافيك. ما شاء الله. كنت غالي، وهذا ما ارسلته الله لا يحد لسانه من يسمع. السلام عليكم، عساكم الله بالخير. أول شيء الله يبيض وجه أبو ياسر اللي جمعنا بهالحوات العامة. أبو ياسر يقول يهرب بهذا وهو حاط له ثلاث مجالس، الله يطول عمره، مجلس العشية بهذا، ومجلس الحاير، ومجلس على طريق الجوف، ما يعرف يهرب. يقول سجل كذا عنده قصيدة وطنية، والوطن غالي علينا وعلى كل مسلم عربي. الجزل التي تقف الكلمات دون الثناء عليه وذكره، أبو ياسر حفظه الله ورعاه. الحقيقة أن الكلام يتقزم، وأنا عندي بيتين. بسم الله، يا مرحبا بالطنايا، شيوخها وعيالها والحمايل، تقول هالويلان ماسكة حايا، بقلوبكم يا معرضين السلايل، شيوخها وعيالها والسرايا، ترحب بكم وعداد وابن المخايل، عم الحفل هذا المسكن نشايا، بحضوركم يا اهل الوفا والجنايل، اوصف ولا توصف كل الرواية، جمع فخر من فوق جزر المثايل، يشهد لها. يا هلا يا. هلا. ادري انهم مجهدين وادري انهم يعطون من تطلع يا تدري. ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله، ما شاء الله تبارك الله. والله ونعم وكفو ابو ياسر، ونعم وكفو، ونعم ونعم وكفو، ونعم وكفو، ما شاء الله. يا هلا وبركة السعاد والجميع. والله لو لم حق وصح لا تحب من هنا. بارك الله فيك. ولكن احنا قبلنا بالهلال وقبلنا طال عمرك رجال الواجب قبل ما هو موجود هذا ولازم نتعدى عليه. ولا طلب يبيعون عليه يقولون تبدلون من اهل. الله يحييكم يا الربع، قلبي واشعر به. الله يحييك. يعتذر منكم لا يفوت احد لو سكران ولا مع حرام. ابو رضا الله يخلي له عياله. اعطوني السكينه. صور اللي ماكل منها الطير، اللي ناقره الطير ترى اطيب التمر. هذه ناقره الطير، شوف هذه اطيب التمر، الطير ادرى. الطير ابخص. والله نعم، معشي الجيش العصيمي العتيبي، والله نعم، علومه كلها طيبة. يا هلا، الله تبارك الله. عافية عافية، اي والله عافية، عاشوا. جزاك الله، الله يقويك ويكثر خيرك، جملتنا وانت دائما مجمل، انت دائما مجمل. انا عندي سؤال بس ابو ياسر، هال الارض هالقاع هذه او هالجو هذا وش اسمه؟ العادية. انت سميته العادية، ابي اسمه الحقيقي. اسمه المجالس. المجالس، ليه سميته المجالس؟ علشان هالطعوس اللي بها اربع طعوس. هالطعوس هذه؟ إيه. ايه. يقولون المجالس. ايه ايوه. سلام. وانت سميتها العادية. سميتها العادية على نجد العادية اللي يقصدون بها. بلا والله، وهي قاعن عادية وتستاهل. بالحوات الغامقة يا حبيبي والله كفو. أيوة. كفو معك زود. اجل اسمها المجالس العادية. الله، والمجالس العادية تمشي. المجالس العادية. يا بعد يلا كرمك الله.